باع، شربت قهوتي وقلبت فنجاني، okay، وراح ادزه لبنية صديقتي. هاي صديقتي بقراءة الفنجان انه كل شيء راح تقول لي اياه ونويته راح يطلع صح، اللهم وفضل رب العالمين اكيد. وهي بصارة، يعني ما شاء الله عليها. حلو هيك واحد رب العالمين ينطي، يعني شو يسمونها، موهبة. وهذا فرج الطبعة، هذا فرج الطبعة يشتغل تهييج، يشتغل محبة، يشتغل عقدة لسان، يشتغل خضوع، جاه وجه، محكمة، تسهيل أمر للرزق. زين، هذا فرج الطبعة الأصلي 1,000,000,000% الأصلي، تقدرون تاخذوه تفحصوه تشوفوه تجربوه. يعني ما اسوي لابوي لامي، خلي يسولن عليها، خلي كل ما يطلع من البيت هسه هو بالسوق سوى بدون هيك من هذا فرج الضبعة يخبل منه ونسوي له شموع. الويا بس حاكينا السيد خلي يسوي له شي رزقه يهيجي، يسوي له شي عمود، شوفوا ايش قال وندز لك اياها الرصيد، لان تعرفين التوصيل وهاي السوالف ما ترهم من يمك يكون يشتغل لنا. والنبي الويا لا تشوفي فرج الضبعة، الرجال مرة طب تاخذ من جوا راسه فلوس، تقولين ما يشوفها، تقولين اصلا ولا كانه ما. واخويا كان دينار ما ينطيها، هسه بس تقله خي حتى انا استفاديت هم قمت احصل. عادي عادي قلبي نشري. هسه هو فرج الضبعة غير ضيم بعلي، يعني أول مرة نشتغل شغلة بيها حظ الصراحة، فلوسنا ما راحت بخالي ببلاش، إن شاء الله خلال هذا الشهر نطلعها نزايد. سوار السعادة والحب والحظ، يطرد الطاقة السلبية للنفس للعين. الختم مالته مجانا من عندنا، وتوصيل مجانا، وسعره 50,000 بس.